السلام عليكم. جيت نهضر معكم في المواضيع اللي ذكرت لكم قبيلة ديال حمزة بورزوق. المهم حمزة بورزوق، انت هضرتي في واحد التصريح، حنا متفقين معاك، ولكن انت نسيتي شحال من حاجة، نسيتي شحال من موضوع. علاش وليد الركراكي ما عيطش لسفيان الرحيمي؟ ديما ما تعيطش عليه، ما تعيطش رضا سليم اللي تألق في الدوري المغربي داك العام ودا بطولة مع الجيش الملكي، وسفيان الرحيمي اللي احسن لاعب في الدوري ديال الامارات كلها، رقم واحد لاعب في الدوري هو سفيان الرحيمي، ما تعيطش ليه وليد الركراكي. ما هضرتيش يا حمزة بورزوق على زريده محمد اللي تيلعب مزيان في الرجاء، ما ذكرتيش سفيان بن جديدة اللي مشى مسكين تظلم في الرجاء، داكشي علاش مشى لبلجيكا. علاش حمزة بورزوق ما جمعتيش هاد المواضيع في خطره وحده؟ ذكرتي غير تعيط بعض اللعابه ديال الوداد شي ثلاثة باش وما تلعبهمش باش يوقفوا كاع البطولة. اش التخربيق اللي تخرا وتنشر؟ انت وقيلا ما دوزوليكش ال mandat ديالك يا المريقي. انت كنتي مع الوداد فاش كانت لعبه مع الاهلي، ما عليناش، انت مغربي بصحة وراحة، ولكن ما هضرتيش على ديك الماتش اللي كانوا الرشوة بين ابو رضا والقجع وناصر اللي جابوا الماتش في الدار البيضاء انا داك في 2022. علاش ما هضرتيش في هذا الشيء؟ علاش القجع جاب الماتش تماك؟ حنا بينا العدالة، دار القرعة ولا تلعب في ارض محايد. علاش ما هضرتيش في هذا الشيء؟ لا، خصك تجي انت في الجهة الرابحة وتبع التقاليد، تقول مزيان كاينه في الدار البيضاء، ها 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 الوداديين غلبوا في الدونور في 2022 فاش ربحوا الوداد الاهلي ب2-0 بالغش. المهم حمزة بورزوق، انت ما ذكرتيش شحال من المواضيع، شحال من المواضيع، شحال من لاعب، شحال من اندية تظلمات فاش كانت لعبه مع الوداد داك العام في البطولة. خصو تماركي الوداد عاد يصفر الحكم. ما هضرتيش في هاد المواضيع، هضرتي غير حكا وليد الركراكي، وما هضرتيش على فاش انت كنتي في قطر، كنتي في قطر في المدرجات. علاش ما هضرتيش فاش باعوا الماتش ديال فرنسا؟ دوي علاش؟ واش انت ماشي كويري؟ دوي واش انت ماشي كويري ولا شنو؟ ما شتيش لعبه كي كانوا تيلعبوا مع فرنسا فاش باعوا الماتش؟ وليد الركراكي اللي خدا الاوامر من فوق، علاش ما هضرتيش في هذا الموضوع؟ ادوية المريقيه المرقه ما دوزوش لك ال virement، ناصيري ما دوزلكش ال virement ولا شنو؟ ولا هضرتي غير في هاد الحوايج هذا حسب باش تنغز به، زعما تنغز به ناصيري باش يدوز لك ال virement باش تسكت. راه المريقيه هكاك تيديروا، تيهضروا شوي باش الاخر يسمع يقول هذا عرفت اش بغا، صيفطوا ليه ال mandat. اقسم بالله والمغاربة متفقين معايا في هذا الموضوع. كون كنتي انت بصح تتوقف مع الحق وكل شيء، غتدوي غتجمع كلشي داك المواضيع اللي ذكرت لك دابا وتقول وليد الركراكي ها اش يدير واش يدير واش يدير. ما تعيدش سفيان الرحيمي احسن لاعب في الامارات، الدوري الامارات. ما تعيدش رضا سليم احسن لاعب في الدوري المغربي داك العام فاش دا مع البطولة مع الجيش الملكي، واول لاعب تيماركي في ال Super League، وزريده اللي تيلعب مزيان في الرجاء، وكذلك سفيان بن جديدة كان احسن هداف في الرجاء فاش كان في الرجاء قبل ما يمشي لبلجيكا، تظلم في الرجاء ومشى لبلجيكا. علاش ما هضرتيش في هاد المواضيع؟ علاش بالضبط؟ علاش ما تضامنتيش مع خوك سفيان عطال جزائري؟ حنا العرب خاوه خاوه، راه خوت حنا العرب، حنا كلنا 9 شهور ولا 9 شهور. السي بورزوق علاش ما تضامنتيش مع سفيان عطال؟ قلتي هذاك القجع كاين في membre في la CAF، membre في فيفا، وما يدويش مع الفيفا يقول لهم خرجوا عطال. واخا انت مغربي يا فوزي القجع، هضر مع الناس باش عطال يوقفوا. ما تديروش هادشي، تديروا التقوى دي، تتبعوا السياسة وتتخلطوا السياسة مع الرياضة. فوزي القجع تيجي غير مع المغاربة، والاخر تيجي مع الجزائريين، والاخر ساكتين. تو على دينكم التقحبين اللي عندكم، الزمله شادين ال poste هكاك بالحول المصان تو وبالحشيش وبالتبزنيز. انا سيري فيه الحشيش، اي حشيشي ود القحبه باش زاد الفلوس هو بودريقه، وداك ابرون داك الشمالي الناطق الرسمي بالمغرب الملك الجامعة الملكية. والزملات ما تتهضرش في الواقع. دابا انا هضرت في واحد ال commentaire، قلت تاع بورزق في داك التصريح اللي خرج، قلت ليه عندك الصح، عنده الصح، كلامو صح حمزة بورزق، داكشي اللي قال على الركراكي. الاخر تيقول لك كوزينتك باش عارف. حنا المغاربة تيتبعوا الجهة الرابحة والحسين كابا والتقحبين والزمله، ما تدويش في الحق. ركراكي باع الماتش ديال فرنسا كمدرب وباع الماتش لتونس كلاعب، وهادشي ما تتفهموش المغاربة. jamais jamais غديروا العقل، مقابلين الجهة الرابحة ومقابلين التقاليد. هذاك مغربي خصنا نمشيو معاه مغربي، لا دوي في الواقع وكون مع الحق. وحق الله العلي العظيم كون كنت في شي منصب والله تنقاد الزمن اللي ولدكم، بحال داك وليد صادي رئيس الاتحاد الجزائري ما دار والو، تقلبوا على ولدو سفيان عطال حتى حاجة. هي وديك الحكومة الجزائرية ديال فرنسا. نتوما الجزائريين تتقولوا حنا تنبوسوا اليدين الملك، ملك سيدنا هذاك، ملك تاج راسنا، امير المؤمنين، وتنحترموه. وانتوما اللي تتبوسوا اليدين تاع فرنسا، يا العبيد تاع فرنسا، يا الجزائريين، يا القحاب، يا الكابرانات، يا مصاصين الزبوبه ديال فرنسا، les Français، ما تتحركوا حتى شي حاجة، زعما شي رجله، ما تتحركوا حتى شي رجله ضد فرنسا، لانكم نتوما الجزائريين عبيد فرنسا، قحاب فرنسا، motherfuckers، les esclaves de la France، l'Algérie. خليتو ولدكم يوسف عطال بوحدو في المحنة. تفو. والقجاع، وهادي القجاع يعرف ان ياكل الكتف. ايوا داك اللي كان مع حمزة بورزق في بلاطو راديو مارس، قال لك القانون، القانون على القحبه اللي حطاتك. تتعرف انت القانون؟ الا جيتي نهضر معاك في القانون غتلاقى شحال من حاجة غلط في الجامعة الملكية لكرة القدم. يا الزامل اللي تيقول لك قانون، وليد الركراكي هو حر، هو حر لانك انت زامل ودادي ولد القحبه. هذاك اللي يهضر مع حمزة بورزق في بلاطو تاع راديو مارس، الزامل هذاك قال لك قانون، هو حر. ايه هو حر، هو يبيع البلاد، باع الماتش لفرنسا، هو حر. وعيت الزوامل تاع الصبنيول، دوك المغاربة، دوك بونيول اللي ما تيعرفش، اللي ما عمر القحبه اللي والداه حط رجليه على الكره تيجيبو، هو حر. ما الزمن اللي ولدك يا الصحافة ديال الزب. عرفتي كنت انا شاد الحكم، عرفتي فيما يكون شي presse زعما شي تاع الصحافة، نعطي تعليمات شي ولد القحبه يقول شي هضر خارج النطاق ديال العقل يدخل ضربو الزامل اللي ولدو. لا فين هكا الرعيف تو يرعف فيكم القحبه يماكم، عبيد في العقل ديالكم والخرا في العقل. لا هن لا هن لا هن. قال لك قانون، هو حر، تحويك تضرب لك، تضرب ليه مصيصه. يا الزامل اللي شد راديو مارس، حمزة بورزق قال لك اللي كاين، واخا حنا عرفناه مريقي، ولكن انت قلتي لي قانون. تتعرف القحبه جدك شنو هو القانون يا الزامل؟ وعرفتي القانون يا القواد. غتهضر مع تهضر في جهة الاساتذة، غتهضر في جهة لعابه اللي ما تعيط لهم شي ولد القحبه، وزيد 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 وزيد. قانون قال لك، والكرامة ما عرفتيش يا ولد العاهره اللي باع الماتش لفرنسا، غادي يبقى نقول حتى la fin du monde. تفو عليه. قال لك هو حر، هو حر يحوي امك ويحوي اختك قدام فرنسا، يبيع كرامتك قدام فرنسا. يا الصحفي ديال الزب اللي تيمص الزبوبه ديال ركراكي، تيخورك تيدوز داك ال virement باش تقول ليه هو حر. تفو على ديالكم الربعة القحاب، les esclaves، les esclaves. انا خليتكم، وانا اتضامن مع سفيان الرحيمي، مع رضا سليم، محمد الزريده، سفيان بن جديدة، هادو كاع جل اللاعبين اللي تيتقصاو من العنصرية، من اش نقول لكم، من الحقره، ما تيلعبوش في المنتخب. علاش؟ لعبه روعه. كون كان حسن شحاته احسن مدرب في افريقيا واختارهم هما. اقسم بالله كون كان حسن شحاته في بلاصة وليد ركراكي، اقسم.